السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو. كنا شفنا ديك الساعة في الفيديو السابق التصحيح ديال ليكزارسيس 1 و 2 و 3، وفي هذا الفيديو ان شاء الله غنشوفو ليكزارسيس 4 و ليكزارسيس 5 و ليكزارسيس 6. نشوفو ليكزارسيس 4. L'exercice 4, soit la fonction uxy égale ax plus c sur y moins b, avec a, b et c des constantes. Donnez la forme différentielle de uxy. La forme différentielle. La forme différentielle, شنو هو؟ يعني الفورم ديفيرونسيال ديال هادي كتكتب على الشكل الى مشيتو رجعتو للكود، هو دي اي كيساوي كتكون عندنا واحد الفونكسيون دو بليزيور فاريابل هنا، مثلا غنسميوها بي، وهنا غتكون حيت عندنا فاريابل اكس وعندنا ايكغيك، يعني غتكون هنا دي اكس، وهنا تكون واحد الفونكسيون دو بليزيور فاريابل اخرى نسميوها في، وهنا غتكون دي ايكغيك. هذا فورم ديفيرونسيال، وقلنا ديفيرونسيال راه هو نيت فورم ديفيرونسيال، غير هو كيتكتب على هذا الشكل هذا دي يو كيساوي، هنا كيكون فيه ديريفي بارسيال، كتكون فيه دي ديال يو ديريفي بارسيال ديال دي يو سور دي اكس، وهنا كتكون دي اكس بلس هنا كتكون ديريفي بارسيال ديال دي يو سور دي ايكغيك، وهنا دي ايكغيك. دونك خاصنا نحسبوا هادي وهادي باش نلقاو لا فورم ديفيرونسيال. اولا غنحسبوا دي يو سور دي اكس بحيث ايكغيك كونستانت. شحال كيساوي؟ عندنا يو اكس ايكغيك هي، دونك غنحسبوا دي يو بارابور دي اكس، يعني الشاق ديال هادي بحيث اكس هو الفاريابل و ايكغيك هو الكونستانت، يعني هذا كونستانت يعني ايكغيك كونستانت، دونك هذا كامل كونستانت، و ا يعني كونستانت، يعني الديريفي ديال اكس هو واحد، يعني غتبقى لنا ا. دابا غنشوفو الديريفي بارابور ايكغيك دي يو سور دي ايكغيك بحيث اكس كونستانت، يعني اكس كونستانت مع ا كونستانت كيمشي، يعني كونستانت زيرو. الديريفي ديال هذا قلنا شفنا الديريفي ديال الفونكسيون 1 سور يو اللي كيساوي موان يو بريم سور يو او كاري، يعني هنا شحال؟ قلنا هذا كونستانت، يعني غيبقى لنا كاين واحد الناقص، ومع هذا الكونستانت اللي كنفوق السي تبقى. الا درنا الديريفي ديال هذا غيعطينا واحد، ايكغيك الديريفي ديالها واحد وهذا زيرو، يعني في التحت يبقى لنا ايكغيك موان بي او كاري. وحنا حسبنا دي يو بارابور دي سور دي اكس و دي يو سور دي ايكغيك بحيث اكس كونستانت، غنمشيو نعوضو. دونك دي يو كيساوي هادي اللي هي بي، شحال كتساوي ا دي اكس بلس، يعني مع تكون موان هادي اللي هي سي سور ايكغيك موان بي او كاري دي ايكغيك. وحنا كتبنا يعني لا فونكسيون اي اكس ايكغيك علاش لا سميتو لا فورم ديفيرونسيال ديالها اللي هو دي يو كيساوي ا دي اكس موان سي سور ايكغيك موان بي او كاري دي ايكغيك. هذا ليكزارسيس 4. دابا غنشوفو ليكزارسيس 5. L'exercice 5, soit les deux expressions suivantes, df égale moins 3y dx plus expansion x dy, dg égale ln de y dx plus x sur y dy, sans les dte. دابا خاصنا نتحققوا واش هادو ديفيرونسيال توتال اكزاكت دي تي ا. ديفيرونسيال توتال اكزاكت شفنا القاعده ديالها يعني في الكور، دونك غنطبقوها هنا. اول وحده عندنا دي اف كتساوي ناقص 3 ايكغيك دي اكس بلس اكسبونسيال اكس دي ايكغيك. الا غنتحققوا واش ديفيرونسيال توتال اكزاكت، قلنا اش كنديروا؟ اولا كان عندنا هذه فونكسيون دو بليزيور فاريابل، هذه فونكسيون دو بليزيور فاريابل، يعني كنحطوا هذه هي مثلا u x y كيساوي موان 3 y، وهذه كنحطوها في مثلا دو x y اللي كيساوي اكسبونسيال x. قلنا
إلا بغينا نشوفو واش الديفيرونسيال توتال اكزاكت خاصنا نحسبو، يعني نحسبو دي اي هادي بارابور، يعني اكس كاين هنا بارابور يعني دي اكغيك بحيث اكس كونستونت، وكنحسبو تاني دي اي سور دي اكس عفوا هادي في، يعني في سور دي اكس بحيث اكغيك يبقى كونستونت. خصنا نلقاو هادو متساويين، الا متساويين دونك راه دي تي او يعني ديفيرونسيال توتال اكزاكت. نحسبو هادي الاولانيه، يعني دي اي سور دي اكغيك اكس كونستونت شحال كيساوي، ها هي شحال عطينا ايكغي اكس كونستونت، يعني ايكغيك فاريابل ديريفي ديال هادي عطاك ناقص 3 او دي في سور ديت اكس و ايكغي كونستونت شحال عطينا، الا درنا الديريفي ديال هادي بارابور ا اكس و ايكغي كونستونت غيبقى اكس اكسبونسيال اكس، دونك دي اي سور دي اكغيك اكس كونستونت ما كيساويش كيخالف دي في سور ديت اكس و y بقى كونستونت. دونك اش غنقولو، دونك دي اف ني با دي تي او ديفيرونسيال توتال اكزاكت. دابا غنشوفو الاخرى اللي هي دي جي. دي جي كيساوي ln دو y دي اكس بلس اكس سور y دي y. دونك عندنا اف، هادي اف نعتبرها اف اكس y كيساوي لين دو y و اش اكس y اللي كيساوي اكس سور y. دابا غنحسبو دي اف سور ديت y اكس كونستونت كيساوي الديريفي ديال هادي بارابور y كيساوي ان سور y، و هادي دي اش سور ديت اكس y كونستونت شحال كيساوي، يعني x هو الفاريابل، x هو الفاريابل و y هو الكونستونت، دونك شحال عطينا x كاين الديريف ديال x هو واحد كيبقى ان سور y. اش كنلاحظوا، يعني دي اف سور ديت y x كونستونت راه كيساوي دي اش سور ديت x y كونستونت. اش كنستنتجو، دونك دي اش دي جي عفوا اي une différentielle totale exacte DTE. D'abord غنمشيو l'exercice، يعني l'exercice 6. بالنسبه لهاد ليكزارسيس هذا راه كنا شفنا بحالو تقريبا في واحد ليكزامبل، يعني غنديروه بنفس الطريقه. اول حاجه قال لك لا ديفيرونسيال دو لا بريسيون دان غاز est donnée par l'équation suivante dp égale moins rt sur v au carré عامل لي 1 plus 2a sur v dv plus r sur v fois 1 plus a sur v dt. R et A étant dit constantes. Vérifiez qu'il s'agit bien d'une DTE. On déduire l'équation d'état du gaz PVT dans l'intervalle de pression considéré. يعني غنشوفو بعدا نشوفو واش هذا ديفيرونسيال توتال اكزاكت. هذا يعني اش غنديرو، يعني عندنا دي بي، عندنا دي بي كيساوي موان ار تي سور في او كاري 1 بلس ا 1 بلس جوج ا سور في دي في. نكتبوها دي بي كيساوي موان ار تي سور في او كاري 1 بلس جوج ا سور في دي في plus R sur V 1 plus A sur V dt.
اول حاجه غنشوفوا هاد الفونكسيون نوضعوها نعتبروها هي مثلا اف اكس y. عفوا هنا عندنا الفاريابل لي فاريابل اللي عندنا في وعندنا تي. دونك في فاريابل في وعندنا الفاريابل تي. في و تي عفوا يعني كيساوي موان ار تي سور في او كاري ان بلس جوج ا سور في. وغنهزو تاني هادي نعتبروها هي مثلا اش دو في تي كيساوي ار سور في ان بلس ا سور في. دابا غنحسبو الديريفي ديال هادي غنحسبو دي اف سور هنا كاين دي في دونك غنديرو بارابور دي تي بحيث في كونستانت. شحال كيساوي الديريفي ديال هادي يعني دونك بارابور تي وعندنا في كونستانت هذا كونستانت دونك جوج هنا سور في هذا كونستانت دونك هذا الكونستانت الديريفي ديال تي هو واحد دونك كتبقى لنا هادي كامله هادي كونستانت مع هادي يعني كتبقى لنا الكونستانت كامله سور في كاري ان بلس جوج ا سور في. دابا غنشوفو دي اش سور دي كانت دي تي هنا دونك غنديرو بارابور دي في و تي كونستانت شحال كيساوي هادي عندنا في هو الفاريابل وعندنا تي هي الكونستانت. يعني نشرو هادي نشوفو باش نشوفو شحال تعطينا باش تسهل في الحساب. ار سور في الديريفي ديال ار سور في غيعطينا موان ار سور في او كاري. هنا ار سور في فوا ا سور في اللي هي ار ا سور في او كاري دونك شحال غتعطينا غتعطينا في الفوق موان غتكون واحد الموان هنا و في او كاري الديريفي ديالها اللي هي جوج في دونك جوج في وواحد في غتمشي واحد في التحت دونك غتعطينا جوج ار ا سور في بويسونس 3 يعني شحال غتعطينا نعملو ب ار سور في او كاري نعملو بموان ار سور في او كاري عامل لي ان بلس شحال غيبقى لنا هنا جوج ا سور في. الا كنلاحظوا يعني كنلاحظوا هنا بلي ان يعني هادي كتساوي هادي دونك دي اف سور دي تي في كونستانت راه كيساوي دي اش سور دي في تي كونستانت. بس كنستنتجو بلي ان هذا دونك دي بي اي ان ديفيرونسيال توتال اكزاكت. دابا غنمشيو شفنا اي دابا غنمشيو نشوفو السؤال الاخر. On déduire l'équation d'état du gaz PVT dans l'intervalle de pression considéré. بما ان هذا عندنا يعني ديفيرونسيال توتال اكزاكت دونك غتكتب على هذا الشكل هذا يعني دي بي راه كيساوي دي بي سور هنا دي في هنا دي في بلس دي بي سور دي تي وهنا دي تي بحيث هاد دي بي سور دي في اللي هي هادي دي بي سور دي في كتساوي موان ار تي سور في او كاري ان بلس جوج ا سور في وعندنا كاين عندنا هادي وعندنا هادي دي بي سور دي تي كتساوي ار سور في ان بلس ا سور في بحيث هادي موان ار تي راه قلنا هي اف في تي وديك الاخرى ار سور في ان بلس ا في سور في اللي هي اش في تي. دونك اشنو غنديرو قلنا يا كنهزو هادي يا كنهزو هادي بحال بحال. دابا حنا نهزو هادي
باش نحدو يعني باش نحدو يعني ليكواسيون ديتا دوك اللي هي بي في تي. يعني كنهزو هادي ولا هادي، حيت عندنا هادي ديريفي بارابور دي في، هادي ديريفي ديال بي بارابور دي تي، يعني اللي هزيناها بحال بحال غا في لانتيغرال. يعني كنخدمو بالاولى، وملي غنحدو ديك الكونستانت يعني كنرجعو كنخدمو الاخرى. حنا نهزو هادي، يعني هادي شحال غتعطينا الا درنا لانتيغرال؟ غتعطينا بي في تي. غندخلو لانتيغرال باش نحيدو الديريفي، كتساوي لانتيغرال ديال هادي موان ار تي sur v au carré 1 plus 1 plus يعني جوج ا sur v. وبطبيعة الحال هادي دي في كتجي لهنا كتولي دي في كتساوي دونك دي في. غنشوفو نحسبو هاد الانتيغرال هادي، دونك نشرو هادي. الا نشرنا هادي شحال غتعطينا؟ غتساوي موان ار تي sur v au carré دي في نقسموهم موان لانتيغرال ديال هادي غتعطينا جوج ا ار تي سور في بويسونس 3 دي في. دونك شحال غيساوي هذا لانتيغرال الا حسبنا غيعطينا موان ان سور في اللي هي ان سور في، دونك غيعطينا ار تي سور في. هذا غيعطينا موان هذا الا درنا سميتو ديالو، الا درنا لانتيغرال ديالو شحال غيعطينا؟ هذا شحال غيعطينا؟ جوج سور في بويسونس 3، يعني سميتو ديالها بريميتيف ديالها هي موان ان سور في او كاري. مع هاد الموان دونك غتولي زائد، دونك ا ار تي سور في او كاري. هنا غتكون بلس واحد الكونستونت، بما ان عندنا حنا تي هو الكونستونت، يعني كتكتب على واحد الكونستونت كتسميوها اللي بغيتو. يعني هنا نسميوها بي، وكتكون هنا في الداخل تي بدال تي، حيت تي هي الكونستونت. دابا حنا غنحدو هاد بي تي بي في او تي، يعني باش نحدوها كنديرو لهادي ديريفي دي بي سور دي تي. دي تي بحيث في بطبيعة الحال كونستونت كيساوي شحال؟ هادي الديريفي ديالها تي واحد هي ار سور في بلس ا ار سور في او كاري بلس، بما ان هادي دابا مرتبطة بتي دونك راه كتولي يعني كندير لها ديريفي، ما كتوليش كونستونت، يعني بي بريم تي. الا لاحظتوا بلي ان هادي هي هادي، هادي شحال كتساوي بعدا؟ ار سور في عامل لي واحد بلس ا سور في بلس بي بريم تي. اش كنلاحظوا هنا؟ ما كايناش ديك بي بريم تي، دونك كنلاحظوا بلي ان بي بريم تي كتساوي زيرو، يعني بي بريم تي كتساوي زيرو. اش كنستنتجو؟ الا كانت بي بريم كتساوي زيرو دونك بي تي شحال كتساوي؟ كتساوي كونستانت، حيت الديريفي ديال الكونستانت كيعطينا زيرو. دونك ها حنا لقينا دابا ليكواسيون ديتا اللي كنقلبوا عليها ديال الكاس، يعني بي في هادي كنجيو كنعوضو بي تي القيمه ديالها بي في تي كيساوي نعملو هنا ار تي سور في اللي هي واحد بلس ا ار سور في. عملنا ب ار تي دونك ا سور في، و بي تي كتساوي كونستانت بلس كونستانت. و هنا كنوليو سالينا يعني التمارين، وان شاء الله نكملوا الكور، يعني ندخلوا للشابيتر جوج في الفيديو اللي غيجي ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.